طيب نبدأ على طول كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هو بس الأول في اعتذار عن غياب الدكتورة اللي احنا قلنا عليها. للأسف يعني هي دكتورة كبيرة في جامعة في إندونيسيا، خاصة بيو اي يو اكس، تخصصها يو اي يو اكس، بتدرس يو اي يو اكس هناك. للأسف احنا كنا متفقين على ميعاد يوم السبت عندنا، يوم الأحد عندها. لظروف طبيعية شاء القدر يعني ان هم يحصل عندهم زلزال ويحصل فيضانات والحكومة تجليهم من المنطقة اللي هم فيها. فيعني ربنا يعينهم كده ويعدها لهم على خير ان شاء الله. وان شاء الله تكون موجودة معانا في يعني بودكاست قريب ان شاء الله تاني. وباذن الله على فكرة بجد فيها افادة كبيرة جدا، يعني التوبكس اللي انا حطيتها معاها هتكون قوية جدا باذن الله. نقطة تانية التأخير أصلا كان زمان عملناها الخميس. للأسف الموضوع احنا كنا زي ما قلنا متفقين يوم السبت، فجي موضوع يوم الخميس ده اتأجل. فأنا برضو أجلته من السبت عشان تعبان، تعبي البرد وكده. دعواتكم بالشفاء إن شاء الله. فحددنا ميعاد بقى إن شاء الله النهاردة، وقلنا هنتكلم عن الشيفت كارير. أول حاجة إيه هو الشيفت كارير؟ وطبعا أنا متأكد إن أنتوا عندكم خلفية بالموضوع. أنا عايز أعمل شيفت كارير، كلنا تقريبا إن ما كانش جزء كبير مننا قال انا عايز اعمل شيفت كارير، انا عايز اطلع من المجال ده، انا تعبت خلاص، انا جبت اخري. بس تفتكر ليه بتقول انا عايز اطلع من المجال وجبت اخري؟ وتفتكر ايه فكرة انك تعمل اصلا شيفت كارير؟ وايه الخطوات اللي المفروض تعملها لو انت فعلا محتاج تعمل شيفت كارير؟ وبالمناسبة انت ممكن تكون جونيور، ممكن تكون ميد ويت، ممكن تكون سينيور، ممكن تكون ارت دايركتور، بس محتاج تعمل شيفت كارير. يعني مش بقول لك سيب المجال، شيفت كارير مش شرط يكون بره المجال، كل ده هنتكلم فيه كمان شوية. فخلينا ناخده بشكل سريع كده الموضوع نفسه. الشيفت كارير ان انت تطلع من وظيفة معينة لوظيفة تانية. طيب يعني مثلا انا دلوقتي لما اطلع من مثلا سوشيال ميديا اروح اشتغل براندنج، انا كده عملت شيفت كارير. طب بس انا ما طلعتش، انا لسه جرافيك ديزاينر. هو ماشي، انت جوه الجرافيك ديزاين زي ما متفقين اصلا في العموم ان انت عندك مجالات كتير جوه الجرافيك ديزاين، زي التدريس بالظبط. عندك مجال مثلا مدرس بيشرح فيزياء، مدرس بيشرح كيمياء، مدرس بيشرح احياء. فكل دي مجالات. فلو مدرس مثلا بيشرح كيمياء وعايز يشرح فيزياء، فهيحتاج يعمل شيفت كارير، ان هو اصلا هينقل كل خبرته من مكان يروح لمكان تاني، يبدأ يكون فيه خبرة تانية. ففكره ان انت تروح اصلا من مجال لمجال جوه الجرافيك ديزاين ده اسمه شيفت كارير. واحيانا ناس كبيره في المجال يعني بيبقوا محتاجين انهم يعملوا حاجه زي كده، وهنتكلم في النقطه دي لسه. بس النقطه الثانيه برضو فكره انك تعمل شيفت كارير مثلا، او انت تنقل من وظيفه الجرافيك ديزاين اصلا الكار ده مش كارك، وتروح لوظيفه تانية خالص، او مسمى وظيفه تاني مثلا تروح تشتغل دليفري عادي هتشتغل في اي وظيفه من الوظائف. فدي برضو شيفت كارير. الاساس بقى في الشيفت كارير ان انت بتطلع من الحاجه اللي انت تخصصت فيها، الحاجه اللي انت درستها، الحاجه اللي انت كبرت نفسك فيها وعملت اللي عليك وبالزياده فيها، لحد ما تطلع تروح لحاجه تانية انت لسه جديد فيها، او حتى لو عندك خبره بسيطه فيها بس انت محتاج لسه تاخدها من الاول. تمام، عظيم جدا. اول حاجه، ايه الحاجه او ايه السبب اللي ممكن يخليك تعمل شيفت كارير؟ تفتكروا ايه ممكن يكون السبب؟ ممكن استقبل كومنتس عشان يبقى في تفاعل كده. واعذروني النهارده هحاول يعني اختصر شويه على قد ما اقدر عشان التعب وكده. تفتكروا ايه ممكن يكون السبب في ان الواحد يعمل شيفت كارير من مجاله لمجال تاني، او ان هو يطلع اصلا من المجال خالص كجرافيك ديزاينر لمجال تاني خالص؟ ممكن استقبل كومنتات لو حابين. معانا دقيقه كده بسرعه نستقبل فيها الكومنتات. لو حد عايز يقول رايه ممكن يكون ايه، عادي، مسموح بالهبد عادي جدا. سوق العمل مثلا، عظيم جدا، جميل. احمد، يا احمد الفاتح، سوق العمل ممكن. هالة سيد، انه يكون مش بيحب شغله وعاوز يشتغل في حاجة بيحبها زي. مظبوط، حلو، عظيم. احمد مصطفى مش لاقي نفسه في الحتة دي، نقطة كمان نفس النظام زيهم. حلو قوي. طيب نكتفي بالثلاث كومنتس دول، فهم كلهم صح. الحاجة اللي تخلي الواحد يطلع من الحاجة اللي هو فيها لحاجة تانية خالص ما عندوش خبرة فيها يمكن، او ان هو يسيب الحاجة اللي هو بدأ فيها واشتغل فيها وتعب فيها وعمل مجهود كبير فيها، بتتلخص في ان مفيش دافع. فمثلا احمد الفاتح قال سوق العمل، فهو سوق العمل بيدخل له فلوس، فمفيش الدافع اللي يخليه يشتغل عشان الفلوس. يعني مفيش فلوس، مش عارف يوصل لعميل، سوق العمل واقف، الدنيا خربانه، فاللي هو انا هشتغل ليه؟ لا، انا عايز اشوف مجال تاني يجيب لي فلوس احسن من كده، خاصه لو كانت اولويته الفلوس. هي كاتبه انه مش بيحب شغله وعاوز يشتغل في حاجه تانية. فهنا هالة قالت الشغف، يعني فكره ان هو يكون عنده شغف في شغله، فهو الشغف مش لاقيه في المجال ده، فهيروح يعمل شيفت كارير لحاجه يكون فيها شغفه فعلا.
برضه نفس النظام، مش احمد مصطفى قال مش لاقي نفسه في الحته دي، فهي الشغف برضه ان هو مش لاقي شغفه في الحته ديت، فهيروح يشفت على حته تانية. وفي كمان نقطه هنتكلم فيها. فاول حاجه مثلا الفلوس، ودي مثلا مشكله ان هو مش عارف يوصل لقاعده عملاء. فنتيجه لذلك عشان يعرف يفكس النقطه ديت هيبدا يعمل ايه؟ يبدا ان هو يحسن البورتفوليو بتاعه، يبدا نحاول يبني قاعده عملاء، يبدا يحاول يطور من نفسه باستمرار. دي الثلاث نقاط الاساسيه ان هو ايه عشان يحسن من نفسه، فيبدا يكون عنده عملاء، يبدا يدخل له دخل من الجرافيك ديزاين. برضو بتقول مش عارف يندمج في المجال ده. العلاقات ما بينه وما بين الاشخاص برضو مظبوط يا الله ينور. ففكره ان انت تكون مثلا مش لاقي الهدف بتاعك، من مثلا انت بتشتغل ليه؟ عشان خاطر عايز فلوس مثلا، احدهم عادي. انا عن نفسي ما بدورش قوي على الفلوس، ممكن اكون بحب مجال شغلي، فبحب ان انا اشتغل حاجه في نفس الوقت هي بتدخل لي دخل. انا اكيد مش مستغني عن الدخل اللي ده، بس في نفس الوقت هي مصدر دخل ليا وحاجه انا بحبها in the same time. ف حلو موضوع الحلقه دي، شكرا يا مرنا. فموضوع مثلا زي الفلوس اقدر احله ازاي؟ زي ما قلنا كده، ان انت تبدا تطور من نفسك باستمرار، تبني قاعده عملاء، تقوي البورتفوليو بتاعك، تشوف البيانس بتاعك اللي انت راميه مش بتنزل عليه بروجكتات بقالك فتره، ده هتعمل فيه دلوقتي. شوف هتطور من نفسك ازاي، عن طريق كورسز او عن طريق ان انت تدور على نقاط ضعفك في المجال وتبدا تطور منها، وتشوف دي بتتحل ازاي وتظبطها ازاي عشان تظبطها فعلا. تبدا ان انت تكون قاعده عملاء عن طريق معاملتك مع العميل، عن طريق شغلك اللي بتقدمه له، عن طريق ان انت اصلا شخص فاهم، فالعميل مرتاح مع الشغل معاك، ما بيعدلش عليك كتير، انت فاهم دماغه وهو فاهم دماغك، فبيبدا يتسحب كده ويبقى عميل عندك، يبقى عميل ثابت عندك، يجيب لك شغل بشكل دايركت على طول، تطلب منه في اي وقت وتشتغل معاه بشكل مستمر يعني. تاني حاجه او تاني نقطه زي ما قال احمد مصطفى وهالة سيد، الشغف. انا دلوقتي واحد اصلا معظمنا ان ما كانش كلنا بيشتغل في مجال الجرافيك ديزاين. ليه؟ عشان هو حب المجال، بدأ من المجال، حس كده المجال ده فيه حاجات تشده ليه، مجال فني وشغل في نفس الوقت، حاجه بتدخل دخل، حاجه شكلها كده يعني بقدر اشتغل فيها وانا في البيت، اشتغل از فريلانسر، ممكن اشتغل من شركه وابقى مرتاح، وحاجه هو حس بانجذاب ناحيه المجال، فلقى ان هو شغفه في الجرافيك ديزاين. تمام، ونركز في النقطه دي عشان انا هعيدها قدام كمان شويه. فمن هنا لقى ان هو شغفه في الجرافيك ديزاين فانطلق فيه. طيب جه بعد فتره طويله جدا حس لا، انا حسيت ببورينج، مثلا يكون بسبب ان هو مثلا ايه، الملل. حس بالملل، كل يوم بيصحى يشتغل ينام، يصحى يشتغل ينام يصحى. خلاص انا شخص مثلا اي اتش دي، شخص مثلا عنده حاجه، لا انا زهقت، انا مش عايز ادخل في الملل ده، عايز الاقي حوارات جديده. هو طبعا في حوارات في الشركات، بس انا عايز حوارات جديده ابدا اعملها وابدا اشتغل فيها. فاللي هو مش هفضل موجود في نفس الزون بتاعت ان انا الروتين اليومي اللي انا بدخل فيه وما بطلعش منه ده. فببدا افقد شغفي ناحيه الموضوع. ممكن الاقي حاجه في افكار كتير. مهم ان انا هلاقي ان الشغف دي نقطتها باظت عندي، فهتلاقي ان انا عايز اعمل شيفت كارير، انا اتخنقت. وتالت نقطه اللي محدش لسه ذكرها برضو، النقطه بتاعت مظبوطه، لكن هو اصلا مش عارف يندمج في المجال، اصلا ما عندوش علاقات قويه ما بين الناس، ما عندوش الصحبه اللي حواليه اللي هي تشده مثلا، طب تعالى نعمل كذا، طب تعالى نعمل كذا، زي ما اتكلمنا قبل كده في فيديو من الفيديوهات لما قلنا ان انت ايه ده جروب جوين، جروب مصممين جوين، ايه ده كوميونتي مصممين خدوني معاكم. بالظبط، حاول تكون عندك علاقات كثير جدا وما الى ذلك. النقطه الاخيره والمهمه في الاسباب من الاسباب الموجوده، وهي ملاحظه اسمها ايه، الاندماج مع التطور. تمام، يعني على سبيل المثال هدي لكم مثال قديم شويه، فكره ظهور الاي اي. انت الاي اي ظهر من هنا، حسينا ان الدنيا خلاص خربت واحنا مش هنشتغل بعد كده، والديزاينرز. والسؤال اللي طلع ترند، هل الاي اي هياخد مكان الديزاينر؟ السؤال ده حرفيا بقيت بسمعه، اللي هو ما خلاص بقى اتحرق يا جدع، خلاص السؤال ده احنا زهقنا منه خلاص، قاعدين بتعيدوا في ايه؟ فاللي هو انت ظهر حاجه جديده هواكبها ليه بقى؟ لان مثلا الاي اي لما ظهر احنا خفنا منه، يعني يمكن مش كلنا قوي، بس حسينا كده في حاجه غريبه ظهرت، مع ان المجال على فكره لسه بيتطور، يعني هيظهر اكتر واكتر، يعني لسه بدري. بس فكره ان احنا شفنا الاي اي، فاللي هو يا نهار ابيض انا هعمل ايه مع الموضوع ده؟ فانا لا، انا خايف خايف ادخل، انا خايف اخش في الاي اي الاقي نفسي الدنيا خربت معايا وما اشتغلش اصلا. فركنت الاي اي على جنب. شويه بشويه بدا يظهر ميد جيرني، شويه بشويه بدا يظهر مش عارف برامج زي ايه، برامج ايه بقى الاي اي جزء من شغلنا اساسا. الاي اي بيساعدنا ان احنا نطلع شغل كويس. طب تعالى بقى نتخيل واحد خلاص هو وقف موضوع الاي اي ان هو يشتغل اصلا بيستخدم الاي اي،
هيلاقي نفسه شغله لسه برضه بالمستوى القديم، لسه بالستايل القديم اللي هو بيطلع برضه في مشاكل في حاجات معينه في الكواليتي مثلا، في مش عارف ايه. فهيبدا يندثر سنه بسنه بسنه لحد ما ايه، ينطفي خالص ومحدش يشتغل معاه. ففكره برضو ان هو ده هيودينا النقطه الاولانيه، ان هو هيفقد شغفه، وان هو هيفقد فلوسه، وان هو مش هيكون عنده دخل بسبب الموضوع ده، فهو خسره حاجات كتير. انا دلوقتي طيب انا في الجرافيك ديزاين، ازاي اعرف ان انا عايز انقل من مجال لمجال؟ يعني انا دلوقتي شغال سوشيال ميديا، ازاي اعرف ان انا لا ده مش مكاني، وده حسيت خلاص ان انت عايز تعمل شيفت كارير؟ دور فين شغفك، دور حدد المشكله عندك فين. اول حاجه دي نقطه اساسيه عندك في حياتك عامه اصلا، تشوف مشكلتك فين. المشكله عندي مثلا في ان انا ما بحبش الشغل المانيبيليشن، انا بحب الرسومات وبتاع. طب الرسومات دي ممكن اوظفها فين؟ مثلا في اللوجوز والبراند ايدنتي ممكن اوظفها فين؟ ايا يكن. مثلا نفترض البراندنج، حلو البراندنج ده شدني، ابدا اخش اشوف الدنيا. لا البراند ده كويس على فكره، انا لسه سوشيال ميديا ديزاينر، ما رحتش في حته خالص، انا لسه في مكاني عظيم جدا. فالبراندنج ده شدني، تمام عظيم جدا حلو الكلام ده. وبعدين هبدا بقى اخش في البراندنج واشوف الدنيا ماشيه ازاي، وانا لسه ستيل جرافيك ديزاينر في السوشيال ميديا، تمام. ما سبتش مكاني، انا لسه موجود بطور من نفسي، والدنيا جميله جدا. لقيت ان فعلا الموضوع انا لازم اشفت على البراندنج، خلاص ده شغفي موجود فيه، وانا كنت داخل غلط في السوشيال ميديا، تمام عظيم جدا. نشوف بقى ندرس البراندنج وانا لسه سوشيال ميديا. يبقى انا ما قلتلكش ان انا هعمل شيفت كارير يلا خلاص انا مش سوشيال ميديا يا جدعان. لا محدش يكلمني يقول لي انت سوشيال ميديا عشان ما اتضايقش معاه. فاللي هو لا غلط. انت مكانك عادي خالص، ابدا خش في المجال التاني في وقت فراغك، كمل شغلك في دوت، استحمل الشويه اللي جايين. خلاص انت اكتشفت المشكله فين، حطيت ايدك على المشكله، فانت هتروح لحاجه كويسه. فخد دافع من ده ان انت في نور بدا يتفتح ليك، ان انت عرفت مكانك المناسب في البراندنج مثلا، او في 3 دي، او يعني المجال اللي انت بتحبه. فاللي هو على فكره كل مجال ليه مشاكله وليه حاجاته الحلوه، عشان بس ما تقولش ايه ده مجال كذا اسهل فانا ممكن اقول لا دي حته دي ممكن تشدني اكتر، خالص خالص يعني. فمثلا نرجع لمثالنا اللي هو ايه البراندنج، فانا هبدا اتعلم في البراندنج، اشوف ازاي اطور من نفسي فيه، ازاي ايه اللي ممكن اكتسبه عشان اقدر اتميز في البراندنج، ابدا ادخل في المجال بقوه. وبعد كده خلاص انا ابدا اشتغل بروجكتس مثلا صغيره للبراندنج، شويه بشويه هتبدا تكبر. وانا ايه سوشيال ميديا، فانا دلوقتي سوشيال ميديا معايا اساسي وبراندنج اضافي، ابدا اكبر في البراندنج على البورتفوليو بقى، ابدا انزل بروجكتس مثلا في البراندنج، براند ايدنتي الكذا، مش عارف لوجو الكذا، مش عارف عملت ايه الكذا، وتبدا تعمل برزنتيشن حلوه تبعت للعملاء اللي طالبين اصلا شغل براندنج. خلاص بدات تكبر، ابدا قلل بقى السوشيال ميديا. فانت مش هتنقل دايركت انا سوشيال ميديا يلا براندنج يا بسم الله الرحمن الرحيم، هو فين البراندنج ده؟ هتخسر كل حاجه حرفيا. فاللي هو ايه لا سوشيال ميديا براندنج تمام، ايه ده هي عشان مش عارف يا زهره، لا سوشيال ميديا براندنج. فانا ابدا ايه اقلل السوشيال ميديا اكبر براندنج، اقلل السوشيال ميديا اكبر براندنج، وانا طالع لحد ما ابقى براندنج بس. ده في حاله التخصص. طيب انا دلوقتي خلاص اكتشفت ان انا هدفي في البراندنج. احنا قلنا تقريبا خطوات بشكل سريع، بس انا محتاج ابقى محدد. يعني لو خدناها كتايتلز، اول حاجه لازم احدد هدفي، اعرف المشكله فين وابدا اعالجها. اشوف مثلا اقدر احلها مثلا عن طريق ان انا احدد انا متميز في حته معينه، الشغف بتاعي رايح لحته معينه، انا بدور على كذا. فانا ساعتها هعرف المشكله فين، فابدا ادور على حلها وابدا احلها فعلا على ارض الواقع. دخل اللي بعدها ان انا ابدا ادخله في يومي، ان انا ابدا اتعلمه، ان انا ابدا اطور من نفسي زي ما قلنا في البراندنج. بعد كده ابدا ارتب النقل، ان انا بقى خلاص انا هنقل، فانا هبدا اعلي في البورتفوليو، ابدا اهتم بيه، ابدا ازود خبرتي في المجال لحد ما ادخل في المجال ده. بعد كده طبعا يكون بديدلاين افضل، عشان خاطر ما يكونش الموضوع سبهلله كده اللي هو يلا انا هنقل وخلاص. لا لازم مثلا ايه في الفتره ديت انا عايز اكون خلصت كذا، عايز اكون اتعلمت كذا، عايز اكون طبقت كذا، عايز اكون ظبطت البورتفوليو، اكون مرتب الحاجات دي كلها. واخر حاجه بقى ان انا ايه نكون رتبت الدنيا وبقى عندي قاعده عملاء، ابدا اخش في مرحله النقل او النقل. بس كده انا حبيت ان انا اكون خفيف النهارده عشان تعبان. لو حد حابب يتكلم او حاجه زي كده يتفضل، ويعني خليني انهي الحلقه ونتكلم مع بعض عشان انا حرفيا بجد بجد تعبان جدا النهارده. فبشكل نهائي يعني فرحان ان انتوا كنتوا معايا النهارده. السيشن بصراحه مميزه وجميله جدا. يعني اتمنى ان شاء الله نتقابلوا كده ان شاء الله في سيشن تصميماتي من الجمعه الجايه لو بتتفرج على اليوتيوب.
لو حابب تدخل معانا هتلاقي لينك الديسكورد تحت في الديسكربشن، تقدر تجوين معانا وتتفضل معانا هنا في الستيج هنا نتكلم. وفي عامه تشانلز وحاجات كتير جدا حلوه. اتمنى الناس اللي معانا تقدر تدخل تتكلم عن الموضوع. واشوفكم على خير يوم الجمعه الجايه ان شاء الله في استشاره تصميمات بريف BMW. صح؟ هو بريف BMW. اشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.